Salut les amis, j'espère que vous allez bien. معكم مازيتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. الا كنتو اول مره تشوفوا القناه ديالي تنقول لك مرحبا بك. في القناه ديال مازيتي الهدف ديالها تعليمي 100%. ما تنساش تابوني وتفعل الجرس باش يوصلك ديما جديد. الناس اللي ديجا ابوني تنقول لكم ميرسي بوكو لا كونفيونس ديالكم، لي كومونتير الزوينين تخليوني ديما موتيفي، وتنقلب وتنبحث باش ندير لكم حوايج اللي غادي يقدروا يفيدوكم او نيفو ديال لابونتيساج ديال لا لونغ فرونسيز. اليوم ما شاء الله بغيت نشرح لكم واحد الحاجه اللي بزاف فيكم ما عارفهاش. بزاف ديال الناس تيقول بان اللغه راه صعيبه. اي لغه كيف ما بغات تكون ما صعيباش، خصك تعرف كيفاش تخدم هذيك اللغه. بغيتي تعلمها في واحد الوقت وجيز، خصك غير كيفاش تعرف تخدمها. راه الطريقه ديال الخدمه هي اللي تتخليك يا اما غادي تعلمها في واحد الوقت قصير ولا غادي تعلمها في وقت طويل. سا ديبون الخدمه اللي تتخدم نتايا. ركزوا معايا، نعطيكم السر، غادي نعطيكم شي اسرار ما كاينينش، ما تيتعطاوش نورمالمون. هاد الاسرار هادو انت تكتشفهم مع الوقت، تكتشفهم غير راسك. فاش تتعلم شي حاجه تكتشف بان راه فين ضيعتي الوقت، فين ما ضيعتيش، فين كذا. انا سولون هذيك التجربه ديالي البسيطه اللي تعلمت فيها مثلا غادي نبارطاجي معكم هذيك الاكسبيريونس ديالي. فهمتوا؟ كل واحد تختلف الاكسبيريونس ديالو، كل واحد والتجربه ديالو. المهم انا غير من التجربه ديالي. اذا هاد القضيه هذه غنبارطاجيها بالنسبه لي انا، هي ما كاينش زعما مرجع ولا كاينه شي حاجه اللي تعتمدوا عليها. انا نقول لكم احسن طريقه كيفاش دير التعلم في واحد الوقت اللي يكون قصير بارابور لي زاني اللي دوزتيهم وما تعلمتي فيهم والو. فهمتي؟ دوزتي سنوات وما تعلمتي والو، الو غير تبع هاد لا ميثود اللي تنقول لك 3 موا عندك ماكسيموم غادي تتعلم، غادي تولي تديباني راسك. ما غاديش نقول لك تولي تطير بطبيعه الحال، ما نكذبش عليك، ولكن غادي نقول لك غادي تولي تديباني راسك. غادي تولي تديباني راسك. شنو خصك تعرف اكزاكتومون؟ هادو هما الحوايج الاساسيين. خصك تسول راسك شنو خصك تعرف. شنو خصك تعرف؟ انا غادي نقولوا لك، غادي نكتبوا لك هنايا. غير تبع معايا لا تكسل وركز، وان شاء الله ما يكون غير الخير. ركزوا معايا الله يخليكم. دابا انت باغي تتعلم باش ديباني راسك، سواء ديباني راسك في القرايه ولا ديباني راسك في لا كومونيكاسيون. الوغ خصك تعلم تو سكي باسيك، تعلم الاساسيات. خصك تعلم الاساسيات. غادي نبداو باول حاجه ان شاء الله. خصنا نعرفوا باننا حنا فاش نبغيو نتعلموا غادي نبداو نوليو نكتبوا دي فراز بطبيعه الحال، ياك غادي نكتبوا دي فراز ولا غادي نقولوا دي فراز. المهم كاينين لي فراز، كاين لي فراز بحال هي المنزل. خصنا بلان، البلان ديال هذيك المنزل ولا هذيك لا فراز شنو هو. خصك تعرفوا فراز سامبل. دابا حنا تنهضروا على جمله بسيطه، حيت انت غير تعلم ديباني راسك. تعلم ديباني راسك هذه ديما تبقى نقولها ونعاودها. كاين سوجي، كاين فيرب، كاين كومبليمون. ديجا هادو راه في اي فيديو تنهضر على هذا الشيء تنبدا نعاود لكم هذا الشيء، حيت بزاف ديال الناس يحسبوا غير تنكتب هذا الشيء. راه قوه التكرار اللي تنعاودو. خصك انت هذا الشيء يدخل لك في راسك باش ما تبقاش تخطا فيه، حيت هذا الشيء راه مهم. هذا الشيء راه مهم حتى تحسبكم غير تنكتبوا سوجي فيرب كومبليمون. دابا انت في الاصل شنو خصك تتعلم؟ نبدا لك شنو خصك تتعلم في الدرجه الاولى. في الدرجه الاولى شنو خصك تتعلم؟ حيت كاين واحد الناس شنو تيمشيو يديروا، تيمشيو تيبغيو يحفظوا جمل وتقول لك بغيت نتعلم اللغه. ما غاديش تتعلم بجمل، ما غاديش تتعلم. خصك تتعلم تصوب جمل. اما الا شديتي غير جمله مقاده وتتقولها ما غاديش تتعلم. واش هذاك الشخص اللي غادي يسولك في ديك الجمله بالضبط، غادي يسولك في شي حاجه. خصك انت تتعلم كيفاش تجاوب، كيفاش تقول الجمله. واش فهموا الله يعطيكم الصحه. تديروا اخطاء ما عندهم حتى شي علاقه. الواحد تيفكر بعقله، ما غاديش يمشي لواحد السيت ولا غادي يمشي لواحد لاشين ولا شي واحد يعطيه جمل يمشي يحفظهم. راه ما غاديش يسلك داكشي، ما مسلككش. واش انت فاش تتوقف مع شي واحد اللي يسولك على ديك الجمله اللي انت حفظتيها، راه غادي يسولك شي سؤال اخر ولا غادي يبغي يدوي معاك في شي موضوع اخر. يعني خصك انت تتعلم تبني جمله باش تجاوب ولا باش تسول. ركزوا راسكم، سيروا ربي عطانا العقل باش نفكروا فيه، ماشي غير باش نبقى نتهوروا. الاساس الدرجه الاولى فهادشي كله هو هذا هو الاساس. حيت هذا هو البناء، هذا هو بحال تنقولوا الساس ديال الدار. الا ما كانش غادي طيح هذيك الدار. هذا هو الساس ديال الجمله. الساس ديال الجمله شنو هو لي فيرب، هما الافعال. في الافعال عندنا 3 ديال المجموعات الرئيسيه: البروميي جروب، دوزيام جروب، تروازيام جروب. وكاينين لي جوج ديال لي زوكسيليير اللي هو لو فيرب اتر اي لو فيرب هو. هادو خصك تضبطهم، ماشي بالضروره تعرفهم كلهم، ماشي بالضروره غادي تعرف كلشي. غادي تعرف غير لا كونجيغيزون ديال كيلكو فيرب في البروميي جروب، حيت لا كونجيغيزون ديال البروميي جروب والدوزيام جروب الا حفظتي غير فيرب تطبقوا على الاخرين. فهمتوا؟ دابا ما انا نشرح لكم دغيا. مثلا لي فيرب ديال البروميي جروب تيسالو ب ار. الا تعلمتي انت مثلا غير لا كونجيغيزون مثلا ديال لو فيرب بارلي، راه تتابليكي على اي فعل. مثلا مونجي، دونسي، شونطي، تتابليكي عليهم نفس هذيك الطريقه. كاينين كيلكو زيكسيبسيون، بحال في مونجي في نو تنزيدو او، بحال في كومونسي سي تتولي سيدول. كاينين كيلكو زيكسيبسيون، ولكن اون جينيرال نفس البرانسيپ، تتبقى نفس الطريقه. الا تعلمتي غير واحد تيسالي او ار، الوغ تتابليكي على لي زوطخ لي فيرب اللي تيكونوا تيساليو او ار. نفس الشيء عاوتاني في الدوزيام جروب عندنا لي فيرب اللي تيساليو باي ار. هذوك لي فيرب اللي تيساليو باي ار، الا تعلمتي مثلا عندك فينير، الا تعلمتي غير فينير غادي تعرف تصوب لي زوطخ فيرب، مثلا ابلودير، اوبتونير. كاينين بزاف ديال لي فيرب ديال الدوزيام جروب عاوتاني تطبق عليهم نفس الحاجه. التروازيام جروب تيكونوا دي كا ايريغولي، تيتسموا لي فيرب ايريغولي.
زعما الافعال الشاده ما عندهمش علاقه، ولكن تا هما تيتجمعوا في مجموعات. انا هادشي يدخل عندي لاشين سير البلاي ليست، قلب لا كونجيغيزون، في البلاي ليست كاين لا كونجيغيزون، تفرج في الفيديو ديال لا كونجيغيزون غادي تضبط لا كونجيغيزون، غادي تضبط لا كونجيغيزون، غادي تضبط لا كونجيغيزون. الا ضبطتي لا كونجيغيزون صافي مزيان، ضبطتي لي لا كونجيغيزون ما عندي ميتسال، حفظتي بعض الافعال ما عندي ميتسال. غادي تضبط لا كونجيغيزون في 4 ديال الازمنه رئيسيه، ما يبقاش يطولوا عليكم ويتلفوكم. نجيكم من الاخر، باغي تعلم ديباني راسك كتعلم في 4 ديال الازمنه اساسيه، ما تبقاش تعلم لي كاين اللي تيمشي يتعلم السوبجونكتيف. شنو غادي يفيدك السوبجونكتيف انت باغي يلاه غير تعلم ديباني راسك؟ فهمتوا باش غادي يفيدك؟ نورمال ما غادي يفيدك حتى شي حاجه. انت باغي تعلم غير ديباني راسك. عطيني شي واحد، حنا تنقولوا تندويوش، تنقولوا تندخلوا السوبجونكتيف، واش فهمتوا؟ خلينا من هذيك الهضره اللي تيبغيو يسوقوا لشي حوايج ما كاينينش. دابا تنجيكم كنهضر معاكم صراحه. سوبجونكتيف تمشي تتعلم ولا تتعلم دوطخ مود اللي ما غاديش يفيدك حتى شي، تتعلم لي البلو كو بارفي. باش غادي يفيدك البلو كو بارفي؟ باش غادي يفيدك؟ باش غادي يفيدك؟ ما غادي يفيدك حتى شي حاجه. تتعلم لي الباسي سامبل، باش غادي يفيدك الباسي سامبل؟ باسي سامبل الا كنتي باغي تكتب به في لا كومونيكاسيون ما تستعملوش الباسي سامبل. باش غادي يفيدك؟ ما غادي يفيدك حتى شي حاجه. واش فهمتوا؟ الله يعطيكم الستر، ربي عطانا العقل باش نشوف الحاجه اللي غادي تفيدني الحاجه اللي ما غاديش تفيدني. هذيك الا كنت غنقرا ونتعمق في اللغه خصني نتعلم هذوك باش نجاوب على الامتحانات، ولكن انت باغي غير تعلم ديباني راسك. باش غادي يفيدك؟ ما غادي يفيدك حتى شي حاجه. تعلم الحوايج اللي غادي يفيدوك. 4 الازمنه اساسيه اللي تنخدموا بهم، 4 الازمنه اساسيه، وتحدى اي واحد يبقى يهضر. تكون تعرف 4 الازمنه تهضر مع اي واحد بلا لونغ فرونسيز، تكون تعرف غير 4 الازمنه غتهضر مع اي واحد بلا لونغ فرونسيز. شنو هما الازمنه؟ الازمنه اللي تنخدموا بهم هما بريزون اللي هو حاضر، فيتور المستقبل، باسي كومبوزي ماضي مركب امبارفي، ماضي ناقص. هادشي اللي خصك تعرف، هادشي اللي خصك تعرف في لي طون، في الازمنه. هادشي اللي خصك تعرف بريزون، فيتور، باسي كومبوزي، لامبارفي. هادو جوجهم في الماضي، جوجهم في الماضي، هذا المستقبل وهذا الحاضر. صافي هادشي اللي خصك تعرف. شي حاجه اخرى ما عندك ما دير بها. على حسابي هذه الهضره تنقول لك، على حسابي هذه الهضره اللي تنقول لك على حسابي. هادو اللي خصك تعرف 4 ديال الازمنه. الماضي المركب، الماضي الناقص. الا كنتي ما ضابطهمش ما تعرفش تفرق بيناتهم، حيت بجوج في الماضي ما كنتيش ضابطهم، رجع لاشين عندك 700 زنيتي لامبارفي اي الباسي كومبوزي. غادي يطلع لك لا فيديو تفرج فيه، غادي تفهم هادشي مزيان. هنا لا كونجيغيزون كتب عيمات زنيتي لا كونجيغيزون، غادي يطلع لك السيري ديال لا كونجيغيزون، تفرج في لا كونجيغيزون غادي تضبطها مزيان. ها انت تعلمتي لا كونجيغيزون، تعلمتي لي فيرب، تعلمتي لي طون، ياك حفظتي كيلكو فيرب. خصك تحفظ كيلكو تيرم ولا كيلكو اكسبريسيون. غتحفظ بعض التعابير، ميزون، غادي تحفظ مثلا ايكول، غادي تحفظ بيرو، غادي تحفظ انستيتو، غادي تحفظ هذه، غادي تحفظ هذه، غادي تحفظ كلمات. هنا غادي تحفظ كلمات، وفاش بغيت تحفظ كلمات ديما حفظهم في واحد السياق عام. رجع لاشين شوفنا كيفاش نديرو نحفظوا بطريقه بسيطه. تقدر في نهار تولي تحفظ 100 كلمه الا كنتي باغي تتعلم بصح. الا كنتي بصح باغي تتعلم تقدر في نهار تكونسونطرا تحفظ 100 كلمه تو سامبلومون، حتى تجمع كلمات اللي تندرجوا في نفس السياق، تيكونوا في نفس الشون ليكسيكال. الوغ مزيان فاش تتعلم كلمات وعندك لا كونجيغيزون، عارف الازمنه، شنو تيبقى لك السوجي شنو هو. تقدر تخدم بجو، تي، انو، تقدر تخدم باحمد، اطفال، الاباء، المدارس، اكدا. هادو هما السوجي، هو الفاعل، شي حاجه اللي هي سهله. هنا غادي تكون كابابل انك تكونستروي دي فراز اللي هما سامبل افيك واحد لا ميثودولوجي اللي هي فلويد، سهله ماهله، كاينه ما كايناش. شنو غادي يبقاو بعض المرات يكونوا عندي هنايا بين الفيرب وبين الكومبليمون تيكونوا عندي لي بريبوزيسيون اللي هما حروف الجر، ولا تيكونوا عندي لي كومبليمون سيركونستانسيال، سا ديبون. هادو تتعلم عاوتاني، تتعلمهم بشويه، ما يمكنش تتعلم كلشي بدقه واحده. انا تنقول لك شنو خصك تتعلم في الاساس. اول حاجه تتعلم لا كونجيغيزون وتتعلم لي طون، 4 ديال الازمنه تولي ضابط فيهم لا كونجيغيزون. برومي جروب، دوزيام جروب، تروازيام جروب قلت لك راه عندي فيديو شارحو حتى واحد، هو صعيب تيتحفظ نورمالمون، هادو ما تيتحفظوش غير تيتفهموا. فهمتوا؟ حتى هذا في الشرح اللي شرحته راه غادي تفهم. تتحفظ كيلكو تيرم اي كيلكو اكسبرسيون، وتتولي تقول دي فراز، تزيد عليهم السوجي، تقول سوجي فيرب كومبليمون فيرغول، سوجي فيرب كومبليمون فيرغول، وها انت مديباني راسك. وفي لي ريبونس يكونوا ساهلين، ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. راه ديجا شارح لي فيديو كيفاش نديرو نجاوب على اي كيسيون كنت بغي يكون انطلاقا من الجمله اللي تسولني. ما كاينش حاجه اللي هي صعيبه، يكفي انك تعرف الطريق. الا ما عرفتيش الطريق ملي غادي تمشي، حيت بعض المرات تيكون عندنا الطريق بحال هكا، تابعوا معايا، بعض المرات تيكون عندي الطريق بحال هكا، انا تنختار نمشي هكا. فهمتوا؟ ها الطريق، شوفوا دابا ها الوصول، شوفوا الوصول مثلا هو هنا، ها الوصول هنا. شكون اللي غادي يوصل دغيا؟ واش هذا ولا هذا؟ هذا اللي غادي يوصل دغيا. شفتوا؟
علاش؟ حيت اختار الطريق المسلكه، اختار الطريق الصحيحه، ما اختارش الطريق الطويله اللي ما مسلكاني حتى شي حاجه انا نهائيا. الطريق الطويله اللي معقده لي، فيها لي مود، فيها لي طون، فيها كدا فيها كدا، حفظ جمل، حفظ اش ما يحفظ جمل؟ بغيت تدوي تقول لي حفظ جمل، حفظ جمل فما عندها حتى شي معنى. حفظ جمل واش بقات في انني حافظ بزاف ديال الجمل؟ بحال شي واحد حافظ بزاف ديال الكلمات ما تيعرفش يوظفهم، فهمتوا؟ بحال شي واحد حافظ بزاف ديال الكلمات، بحال شي واحد حافظ القران هو تيدير في المعاصي وفي المنكر. الوغ باش فاتو داك القران؟ ما فاتو حتى شي حاجه. فهمتوني ولا فهمتوش؟ كذلك هنا انت حافظ بزاف ديال لي فيرب، بزاف ديال لي مو، بزاف ديال لي تيرم، بزاف ديال كذا بزاف ديال كذا، وما تعرفش توظفو. باش فادك؟ ما فادك حتى شي حاجه. خويا نحفظ شويه ويفيدني، ولا نحفظ بزاف وما يفيدنيش. الا بغيتي تحفظ شويه تبع الطريقه اللي وريتك، تبع 3 شهور ورد عليا الخبر وقول لي واش عندي الصح ولا ما عنديش الصح. تنتمنى ان الدرس ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. درس هو درس توضيحي، ما فيهش درس، هو فيديو توضيحي ما فيهش درس. علاش؟ حيت بزاف ديال الناس عندهم هذه الاشكاليه، تحسبوا بان راه شي حاجه صعيبه انني نتعلم. بزاف ديال الناس عندنا في المغرب تيعانيو، حيت خصك ضروري تكون ضابط اللغه الفرنسيه. باش ما يكذب عليكم حتى شي كتاب، ضروري خصك تكون ضابط اللغه الفرنسيه في الدرجه الاولى، عاد تجي لغات اجنبيه اخرى. فهمتوني ولا فهمتوش؟ تنتمنى من ربي يوفقكم ان شاء الله الخير. تنتمنى انكم تكونوا استفدتوا بالدرس ديال اليوم. على ميعاد ان شاء الله، ولا على اساس نتلاقاو في فيديوهات جايه. تنقول لكم السلام عليكم.